هاي جماعة، ايه الأخبار؟ عاملين ايه؟ بس حابة أقول بس إن في يعني شوية قواعد وأصول المفروض إن احنا نبقى عارفين إن احنا نازلين البحر لازم نعملها، especially لو انت نازلة في هاسيندا، في ديبلو، في مراسي، في حاجة كده. إنما انت نازلة تبقي عارفة إن انت لازم يبقى ليكي شكل معين. أوكي، احنا مش نازلين في المعمورة خلاص. فانت نازله المفروض تبقي عامله فول ميك اب، حاطه ماسكارا، عامله روج تقيل. اوكي، شكلك باين من الاخر. لازم تبقي لابسه كل الاكسسوارز بتاعتك. باي ذا واي، شفت ارتكل كده انه اللي يلبس اكسسوارز دي بتجذب القرش خالص. على فكره ده يعني فاكت. اوكي، لبسي كل الاكسسوارز بتاعتك. طبعا لازم تبقي ماسكه كوبايه في ايدك، وتفضلي كوبايه ورافر فيها ايه ان شاء الله يكون فيها 7 اب، بس تفضلي ماسكاها وتتشيل اوت مع الميوزك كده كأن انت كده. اوكي، تبري نفسك التحتاني بس. دي قاعده علشان عشان انتي تبوظي كل اللي احنا عاملينه فوق. بنعمل كحكه بشكل عشوائي، دي بنفضل نبرمها. اوكي، بس انتي يعني ده الشكل اللي احنا المفروض نبقى متعودين عليه. انما الناس اللي هي بتبقى نازله عماله تنزل في الميه وعماله تلعب في الرمله، انتي مش سمكه. اوكي، انتي نازله ديبلو مع راسي هاسيندا. ثانك يو.